يمكن نحن خلصنا، يمكن خلصوا الأوهام، لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام. يمكن نحن خلصنا، يمكن خلصوا الأوهام، لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام. اشتقت للولاد ما؟ اشتقت لهم كتير كتير. بعدين انسي كل شي بقوله. شغلة غريبة. أحيانا يعني بحس إنه ما بدي إياهم يرجعوا. ليش؟ ليش؟ دراستهم منيحة، حياتهم كمان. أنا مبسوطة إنهم برا بهالظروف، ما عاد نقيت عليهم يرجعوا. أحيانا بنبسط وأحيانا بقول يا ريتهم كانوا هون. ليش بقى؟ مشان يندعكوا شوي، مشان يعرفوا حالهم على حقيقتها، مشان يشوفوا الحياة الصعبة ويشوفوا كيف الناس عم يتعاملوا معها. مو مضطرين أبداً، شباب وحقهم يعيشوا الحياة اللي بدهم إياها واللي بيحلموا فيها. ما حدا عرفان شو بده يصير. مشكلة الواحد ما يعرف شو بده يصير. يعني هلا عن جد هيك عم يصير؟ عن جد؟ مو حلم؟ مو منام؟ لا لا، عن جد اللي عم يصير عم يصير عن جد. تدري ليش أحيانا بحس إنه عم بحلم وراح فيق لاقي كل شيء هذا مو صاير؟ بتحلمي ولا عم تكوبسي؟ هلا أحيانا بحسه حلم، أحيانا بحسه كابوس، بس المهم إنه مو حقيقي. ما بعرف. لا، هذا الشيء اللي عم بيصير حقيقي، وانت كثير محظوظة انك انت عم تعيشي لحظات حقيقية. في ناس بتضل طول عمرها تدور على لحظة واحدة حقيقية لتعيشها وما بتقدر. هلا هيك النهاية؟ عن جد ما كنت متوقعة. وضروري تكون نهاية، ممكن تكون بداية لكل شيء. قلي انه هذا الشيء ما عم بيصير. ما فيني لهيك. ولو مزح. ليش ما بدك تواجهي الحقيقة؟ واجهتها ومشي الحال. أنا هلأ بلشت جن. لا، ما بصير تجني. الإنسان بهالأيام لازم يكون عاقل ويعرف شو بده. وإذا جنيت؟ لا، هذا مجنن، بتكون أعصابك تعبانة شوي. غريبة الدنيا كيف بتزبط الأمور. ما فهمت شو قصدك. يعني الدنيا علقانة برا وأنا قاعدة هون بملجأ مع طليقي يلي ما بعرف من إمتى ما شفته. يعني سنة و9 شهور. 10 شهور. نعم، 9 شهور. احسبهم منيح. صحيح صحيح، أنا ما حسبت هذا الشهر. مزبوط. عم تحسب قد ايه صرنا بعد ما؟ أكيد. أنت بتعرفي إنه أنا بحب أحسب كل شيء. بس لأنك بتحب تحسب كل شيء؟ فكرت غير شيء. لا، وأنت ليش عم تحسبي؟ بعرفك ما بتحبي الحساب. فيك تقول ما عندي شيء أعمله. فكرت غير شيء. شو، إني مثلا عم عد أيام غيابك؟ مثلا. ويا سيدي عم عد أيام غيابك، أنا حرة، ما حدا له عندي شيء. وأنا كمان حر، ما حدا له عندي شيء. يمكن نحن خلصنا، يمكن خلصوا الأوهام، لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام. يمكن باقي شوي لبكرة، أو يمكن رح نبقى ذكرى. غيرنا الدنيا بعينينا، كلمة خلصت بقيت فكرة. المراية ملت منا نفس النظرة المليانة غرام، الحل الطار.